سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا هاد la vidéo بصحتكم هانيين ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم بروتين تحفيزي، راح يكون الروتين تاعنا تاع اليوم تنظيف عميق la douche ديالي، راح يكونوا فيه منظفات، راح نوريكم واش من les produits اللي استعملتهم في هذا التنظيف، راح تشوفوا ترتيبات، راح تشوفوا تنظيف عميق، يعني روتين تحفيزي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش ما تراطيو حتى حاجة. هنا اول حاجة كيما راكم تشوفوا، نحيت les tapis اللي كنت مفرشتهم، حطيتهم في machine à laver يتغسلوا، ومن بعد voilà صورت لكم la douche كيفاش كانت قبل ما نيطوايها. و voilà يعني فيديت كل حاجة، خرجت machine à laver بعد ما كملت لي، خرجت تاني هذاك ال meuble اللي كان هنا، خرجت كل حاجة اللي على بالي بلي نقدر نضيع شوية تاع الوقت ولا ديرونجيني شوية في ال nettoyage. Je préfère كي يكون nettoyage عميق، ديما هذيك البلاصة اللي يكونوا فيها بزاف حاجات تخرجوهم هكذايا وتكونوا libres في ال nettoyage. اول حاجة في ال nettoyage البنات، هنا راح نيتوايي تواليت حاشاكم. ال produit اللي نحب نستعمله بزاف هو هذا Aigle، يعجبني بزاف، منها في التنظيفات العميقة والتنظيفات اليومية، يرغون و même temps عنده واحد الريحة بزاف شابه ويعطي la brillance تاني، يعني نيتوايي لك هذيك البلاصة تاع تواليت وينحي السبك. ال produit الثاني اللي حبيت نوريه لكم واول مرة اللي راني نستعمل فيه هذا جل تاع ماجيك. ما على باليش est-ce que فيكم كاين اللي استعملوا، يخلي لي في les commentaires يقول لي واش رايو. يعني انا نعطيكم الراي تاعي في la fin vidéo، راح تشوفوا كيفاش نيطوايت به وكيفاش خرج لي la salle de bain تاعي. Voilà هنا استعملته كيما راكم تشوفوا هكذايا. تقدروا تاني تستعملوه في الماء، يعني تخلطوه في الماء وتغسلوا به. وانا هنا حبيت هكذا، يعني كيما راني ندير الجل هذاك نحطو كامل على الغوبيني، نحطو تاني على lavabo toilette هكا، نخليه مده، ندير حاجة واحدة اخرى نخليه يتفاعل مليح ومن بعد نولي له. هنا بالنسبة للحيوط كيما راكم تشوفوني حطيت في بيدون فيه الماء، زدت خلطت معاه هذاك ال gel. Voilà رغون لي très bien. راح نغسل كامل الحيوط، نبداهم من الفوق حتى لتحت. ال nettoyage تاعي تاع اليوم ماشي كيما ال nettoyage اللي كنت شاركتهم معاكم من قبل تاع تنظيف la chambre ديالي وتاع ال couloir. كنت نستعمل واحد ال balai اللي بزاف سهل عليا. وشنو اليوم salle de bain يعني فيها بزاف شغل، التنظيف تاعها العميق راح يكون شوية spécial تاع اليوم. لازم vraiment التنظيف يكون عميق، la vapeur، la douche يعني تسحق بزاف التنظيف. يعني كان obligé عليا باش نستعمل هكا بيديا، يعني من الفوق حتى لتحت بحبل السلك. حكيت très bien هذاك ال faïence ديالي. احسن البنات يعني كي تجو تستعملوا des produits chimiques هكا ديروا les gants، les gants يعني حاجة باش تيفيتي والامراض الجلدية ولا اللي عندها حساسية في يديها ولا لا قدر الله بعيد الشر، يعني هذاك ال produit ما يواتيكش يقدر يدير لك حاجة. من الاحسن ما تنساوش تستعملوا les gants خير. Voilà درك هنايا نجوز les robinets، راح نستعمل هذا اجاكس اللي بزاف هايل، عجبني، اعطاني واحد ال résultat عجبتني بزاف، يخلي les robinets vraiment يلمعوا، و en plus ينحي لك ال calcaire وينحي لك هذاك الصديد اللي يكون مع الوقت. يعني كي طول الغوبيني، انا كان عندي في جهة la douche وين دوشو tellement الماء كل يوم يعني تما دار لي هذاك الصديد صغير هكذايا. يعني كي استعملت هذا اجاكس vraiment عطاني واحد ال résultat بزاف عجبتني. الحاجة برك اللي فيه وشنو هذا ال produit ما يرغونش، هذا ما كان. وانا في التنظيفات العميقة نحب كي نشوف الرغوه، نحب نشوف يعني هذيك الرغوه، ما على باليش اذا كيما انا نتوما. المهم انا زدت عاونت بجافيل تاع امير، جافيل رغوي هذاك بزاف هايل تاني يعجبني. وجست هنا بقى لي غير جهة وين ندوشو. انا هنا البنات ما نسناش يعني حتى ندير تنظيف عميق باش ندير هاد الغسله، يعني هاد الجهة. انا كل سمانه نحب هكذايا، يعني جهة وين ندوشو لازم يكون هكذا. C'est pour ça la douche تاعي يعني نقية، ما تسحقش بزاف، ما تعبتنيش بزاف. وين يعني وين نخليها وطولت فيها. انا نخليكم هنا مع الروتين هذا التحفيزي parce que الفيديو تاعنا تاع اليوم راهو طويل بزاف، ومن بعد نعاود نولي ليكم في la fin كي نكون كملت كامل التنظيفات نزيد معاكم الترتيبات. هنا البنات بعد ما كملت كامل ال nettoyage كيما شفتوا كل حاجة نيطوايتها في la salle de bain، غسلت كامل les rangements، كل حاجة اللي كانت في salle de bain لازم تتغسل غسلتها. هذا هو التنظيف العميق اللي نحب نديرو انايا زوج خطرات في العام. ومن بعد جبت هنايا شيفون يكون هكذا ناشف، جوزت على كامل المرايا، جوزت ثاني على ال faïence كامل باش ما نخليش هذوك الماء، يعني مع انا رميت الماء هذاك لو كان تخلوه راح يتحجر معاكم ويطول ويدير لكم ال calcaire، يعني من الاحسن هكذايا تنشفوا كل حاجة اللي لازم. في la fin انا ال résultat بزاف عجبتني، ال faïence نيطوايا لي bien. هاد ال produit بزاف هايل، et pourtant كنت سيت واحد ال produit بصح ما خرجش كامل على ال faïence ديالي. ال faïence جاي في ال mat، يعني ماشي هذاك ال faïence اللي يجي brille ولا، لازم le produit spécial ليه. وهاد ال produit عجبني بزاف اللي استعملته انا من قبل، صاحي نيطواي bien. وشنو يخلي ال faïence تاعك جاي مشهب، جاي بيض، ما surtout في ال gris من تحت on dirait pas كاع نيطوايتو. بصح هدايا بزاف انا عجبني هايل، même lavabo نيطواياه لي très bien ينيطواي، لما تحكي هكذا غير ديريه وتحكي غير خفيف يخرج très bien. Voilà كملت كامل هنا، غسلت تاني هادوك les rangements كامل، دوك نشفهم بك ونرجع كل حاجة هكا لبلاصتها. عندي هاد les rangements هنا اللي حطاتو بزاف هايل هاد ال rangement، صافي شحال وهو معايا، عندي presque 5 سنين ولا 6 سنين هدايا معايا، يعني بزاف هايل. دايراتو قدام المرايا، حندير فيه les produits دوك تشوفوا يعني اللي نوتيليزيهم كل يوم. عندي تاني هاد ال meuble اللي جاي حطيته هنايا. en face، هذا تاع ال MDF بزاف يساعدني، رافد لي très très bien. وكاين هذا ال rangement تاني تاع البلاستيك اللي راني راح نستف فيه كامل les produits دوك تشوفوا. Voilà، هنا la douche درت لها هاد ال rideau، كنت غسلته bien. ودرك انا درت هاد التنظيف العميق كما شفتوه اليوم. À chaque fois، يعني كل سمانه نسيي نحافظ على هاد التنظيف. Chaque fois واش ندير كل خطره الحاجة اللي نعاود نسقمها هكذا باش حالتي تقعد نقيه. هنا البنات راح نرجع كل حاجة لبلاصتها. قلت لكم ما عنديش حاجة جديدة زدتها في la douche تاعي، بصح الترتيب والنقاء هو اهم حاجه. ما يهمكش واش كاين في la douche تاعك، يعني ماشي الحاجة اللي كيما نقولوا الحاجة الغالية اللي ديما نقولها لكم، ولا الحاجة اللي راح تكون في la douche هذيك هي اللي راح تبهي la douche تاعك. La douche malgré ما كان فيها والو وتكون la douche تاعك نقية وريحتها شابه، هذاك هو الصح في النقا. يعني هنا الترتيبات تاعي، عندي هاد السلة كما راكم تشوفوا، الحاجة الاولى اللي نحب نخبي فيها حاجات اللي ما نستعملهمش بزاف، كيما هنا les produits تاع épilation، يعني ماشي كل يوم، ماذا بيا نحطهم في سله هكا تتخبى وما تكونش هكا تبان ولا في ال rangement. Voilà، حطيتها في هاد السلة ونحطها هنا في ال rangement هدايا من الفوق كامل. وعندي تاني هاد السلة اللي نحب نلم فيها مشاطين تاع سيشوار، نلم تاني سيشوار، نلم des pinces تاع الشعر، يعني كل حاجة هكا تاع الشعر نحب نلمها هنايا، ما تقعدش غير في هذاك ال rangement هكاك وحدها. بزاف يساعدوا هاد السلات اللي جو هكذايا، انا بزاف ساعدوني وماذا بيا نزيد نشري منهم. يعني مازال حاجات كنت ماذا بيا نشري منهم هاد السلات parce que بزاف هايلين، pratiques، تقدروا تحطوا فيهم بزاف حاجات، même تقدروا تحطوا فيهم سرابت اللي يعني ما كاش وين تحط ولا غير هادوك السلات ودير لهم les étagères، راح يجوا بزاف شابين. عندي aussi هاد السلة اللي راح، ماشي سله، عندي هاد la boîte هكذايا راح ندير فيها تاني des bandes هادوك تاع épilation، حاجات لي بزاف تاني ما نستعملهمش، c'est rare وين نستعملهم، نحطهم هنايا. وهادوما les rangements زوج اللي راكم تشوفوهم هنايا، الاول نحط فيه كل حاجة تاع الشعر اللي نستعملها، كيما des sérums، كيما les vaselines هادوك، des pommades، نحطهم هنا. والسله ال deuxième نحط كيف كيف فيها الحاجات الثانية اللي نستعملهم في شعري وشنو ماشي كل يوم. يعني انا ماذا بيا هادوما يكونوا في هكذايا، السلات هادو يكونوا هنايا في ال meuble هذا، يبانوا كي نحب نستعملهم نجبدهم. هنا les parfums و les déodorants نحطهم في هاد الطبسي اللي بزاف انا عجبني. هذا كان في الكوزينه، ما نكذبش عليكم، يعني ماشي دوش حاجة spéciale la douche. كي شفتو شباب، يعني هكذا جا كيما الحجره، جا كيما ال motif اللي راهو عندي في la douche، قلت نستعملو هنا. حطيت فيه كامل les parfums تاعي، déodorants اللي من داك يا نوتيليزي عندي اللي راهم في la chambre ولا des fois هنا اللي راهم في salle de bain. عندي تان aussi هاد ال rangement تاع البلاستيك تاني بزاف هايل هذا البنات، نستعملو هنايا في la douche، نحط فيه les shampoings، الحاجات اللي نوتيليزيهم في la douche بزاف هايلين. يعني la plupart كيما راكو تشوفوا les rangements تاعي في la douche كامل en plastique، بزاف ساعدوني البنات، هايلين، ما يتصداو لكم، ما تخافوا يتكسروا لكم، يعني بزاف pratiques. كاين تاني هاد ال rangement اللي مستفه فيه كامل les produits اللي نستعملهم هنا في la salle de bain، حطيته هنايا في ال coin، بزاف هايل عجبني. صافي شحال من اللي شريتو تاني. يعني هادو rangements تاع البلاستيك تقدروا تستعملوهم في la douche، ما تخافوش يعني يصدوا لكم ولا تخافوا يتكسروا لكم. C'est pratique، انايا شفتهم باللي منظمات بزاف هايلين، يستاهلوا يكونوا في كل بيت، وماشي غاليين بزاف، يعني تقدروا تشروهم وتقدروا تستفوا فيهم عادي. Voilà، même هاد السلة اللي ندير فيها الحوايج نحطها لتما toujours، هذيك هي بلاصتها اللي لقيتها، كيف كيف جاية en plastique. يعني قلت لكم la plupart هنا في la douche les rangements تاعي كامل en plastique. هنا البنات لحقنا لاخر فيديو. كيما شفتوا كيفاش كانوا الترتيبات تاعي، تنظيمات، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منهم ولا خديتوا افكار منهم، ونكون درت لكم جرعة من التحفيز. هادو هما الفيديوهات اللي نحب نشاركهم معاكم، وانتم ثاني اللي تحبوهم ما تنسونيش ب les likes تاعكم، ما تنسونيش بالدعم وال partage باش العائلة تاعنا تزيد تكبر وقناتي تزيد تكبر اكثر واكثر. ربي يخليكم حبيباتي ان شاء الله. هنا برك في la fin حبيت نقول لكم، كنت شريت واحد les pieds هكذا يجوا تحت ال machine à laver، يعني قلت لكم باللي راح نعطيكم راي تاعي فيهم. voilà بزاف عجبوني، حطيتهم في machine à laver من التحت، تقدروا تسيقوا تحتو à l'aise، ترميو الماء، même تاني تقدروا تجبدوا تاني ال machine à laver، يعني بيهم تتحركوها عادي. بزاف هايلين عجبوني مليح، خير من اللي كانت ال machine à laver هكذاك في الارض. كنت à chaque fois كي نرمي الماء نخاف تتصدى لي ومع الوقت تفسد لي. كان هذا هو الروتين تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما بقى ليا في la fin غير نقول لكم استناوني في فيديو واحد اخر ان شاء الله. bye bye، à la prochaine.